ورحمة الله تعالى وبركاته. زبناءنا الكرام، تبارك الله عليكم، تحياتي لكم جميعا. معكم ياسين صفحة ستور بلانيت ريسبتور لبيع الأجهزة الإلكترونية، تلفازات، les routeurs، les points d'accès، أجهزة التلفاز، كاميرات بشتى الأنواع ديالها والماركات. كذلك كنوفروا لكم التركيب بطريقة احترافية. اللي بغى شي حاجة ما لا غيتواصل معنا. هذا الفيديو هذا غنقدموا أجهزة ديال ال vision المتوفرة عندنا. كاين هذا الجهاز الجديد اللي هو جهاز ديال vision فيكام، حامل الاشتراك ديال الفانكام، إضافة للتطبيق المعروف اللي كيجي مع vision. هذا الجهاز كيمتاز ب clé wifi داخلية والثمن ديالو جد مناسب، وفيه اشتراك الفانكام الغني على التعريف. هذا بالنسبة لل vision فانكام. كاين كذلك فيزيون فوريفر اكسترا 2 الغني على التعريف، النسخة الجديدة والنسخة الأخيرة اللي كاينة دابا حاليا في السوق. جهاز غني على التعريف، كيجي معاه الاشتراك ديال فوريفر كيجي معاه، وبالنسبة للتطبيق حتى هو كيجي معاه التطبيق ديالو باش كيمتاز حتى هذا، كيجي معاه clé wifi أصلية معاه. بالنسبة للقضية ديال ال multi-stream فهو كذلك يدعم ال multi-stream صوت وصورة. هذا من جهة. إن شاء الله في قادم الأيام نديرو لكم حتى هو عاوتاني فتح العلبة ديالو إن شاء الله، واللي بغى شي حاجة يتواصل معنا ومرحبا بكم. حنا ماشي أي أجهزة دخلت للسوق راه كنجيبوها كيف ما هو معروف علينا، إلا ما كانتش الحاجة ذات جودة وحاجة ذات قيمة راه ما غنجيبوهاش. إن شاء الله الجهاز هذا حتى هو راه زوين وجربناه، qualité مزيانة، الاشتراك ديال الفانكام غني عن التعريف، وكذلك التطبيق اللي كيجي معاه، وعاد فيه clé wifi intégrée. هادشي اللي كاين في هاد الأجهزة ديال ال vision. إن شاء الله قادم الأيام نقدم لكم أجهزة اللي مازال كاينة، ومرحبا بكم جميعا بلانيت ريسبتور. تحياتي لكم جميعا.